أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله ما شاء الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون الله ما شاء الله. أحدا ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين سبحان الله. وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ما شاء الله. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. ما شاء الله. سبحان الله.